حفظ الرحمن حفظه الله ورعاه كان ينشد أمامكم حول توحيد باري تعالى ووجه دعوتي الآن إلى الخطيب الثاني الطالب طارق حسين بن خالد محمود يخطب أمام حضراتكم حول الموضوع سيرة النبي صلى الله عليه وسلم فليتفضل مشكورا. الحمد لله الذي من على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين والصلاة والسلام على رسوله محمد سيد العالمين المبعوث معلما رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ثم أما بعد. حضرة رئيس الحفلة الميمونة وأساتذة الكرام وإخواني الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مما يزيدني بهجة وسرورا أن قمت بين أيدي ساداتكم لإلقاء كلمة حول سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، إنها لنعمة عظمى ومنة كبرى أن بعث الله رسوله رحمة للعالمين وهدى للمستبصرين ونورا يبدل ظلما فدرب الجاهلية فأحيا به قلوبا ميتة وأسمع به آذانا سما وأنار بها أعينا عميا وجعل رسالته خاتمة خالدة شاملة لكل أسود وأبيض وكل حر وعبد وكل عربي وعجمي فبلغ دينه ما بلغ الليل والنهار فأعظم وأنعم وأجل وأكرم بذلك الرسول الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده فأبان الخير كله ودعا إليه وأبان الشر كله وحذر منه وسعى كل السعي وبذل كل الوسع في هداية أمته والأخذ بأيديهم إلى سبل الفوز والنجاة وصرفهم عن كل ما نسوهم عاقبة كما قال الله تبارك وتعالى عنه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فلنعم ما قال الشاعر: الله زاد محمدا تكريما وحباه فضلا من لدنه عظيما واختصه في المرسلين كريما ذا رحمة للمؤمنين رحيما صلوا عليه وسلموا تسليما. شمس الهداية بدرها الملتاح قطب الجلالة نورها الوضاح غيث السماحة للندى يرتاح يروي بقوله الظمام الهيماء صلوا عليه وسلموا تسليما. أيها الأحبة في الله، إن الخير كل الخير في اتباع سنته صلى الله عليه وسلم واقتفاء أثره وسلوك طريقته وسبيل ذلك على معرفة هديه وتعلم أقواله وأفعاله وتدارس سيرته فإنها المعين الذي لا يقطع والروضة الأبيض الذي لا ينقطع سهرها وهي النموذج التاريخي الأمثل الذي لم يتطرق إليه عبث أو تصوير ولم تطله يد البائلين إلى هذا الاتجاه الفكري أو ذا ومن ثم فهي معين لا ينضب ومنبع خير لا ينقضى فكلما قلب المرء النظر فيها وأوعى قلبه لها نال من معاني الإيمان واليقين والبصيرة والهدى ما تستطيع به
الحياة، وإن البعد عن سيرته والجهل بسنته مسرف يهدي بصاحبه إلى غربان يتخطبها وجهالات يرضى بها. أيها الأحبة، لا حاجة لنا بتاريخ حياة الفلاسفة اليونان وحكماء الرومان وعلماء الأفراد، فلدينا في تاريخنا حياة شريفة مملوءة بالجهد والعمل والصبر والثبات والحب والرحمة والحكمة والسياسة والشرف الحقيقي والإنسانية الكاملة، ألا وهي حياة نبينا صلى الله عليه وسلم، وحسبنا بها وكفى. وأخيرا أقول قولي هذا وأنتهي من هذه الخطبة: يا صاحب الزمان ويا سيد البشر، يا صاحب الزمان ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر، كما قال عثمان بن ثابت رضي الله تعالى عنه في مدح النبي صلى الله عليه وسلم: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت